بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد عليه الصلاة والسلام. جبت لكم مشترياتي لشهر رمضان 2026. بداية شريت هادو الغرفيات نتاع الشوربة هايلين، تاع حريرة، هايلين بزاف وطين و en même temps في نفس الوقت يشدوا لكم السخانة، يعني ما نظلوش نسخنوا في الشوربة، هادو يشدوا السخانة. وشريت هادو البلاوات كانوا عجبوني بزاف، خطفوا لي قلبي يا البنات، هايلين هايلين هايلين. نديروا فيهم مثلا زيتون، طاجين زيتون، مثلا طاجين الجبن، جلبانة، هايلين. ورحت شريت هادو الفناجل اللي كامل ضحكوا لي عليهم، قالوا لي قدم، قلت لهم normal ما فيها والو، قدم في الكوزينة عادي وجدد باينين للضياف. وشريت هادو البلاوات نتاع السلاطه هايلين. وكنت شريت هادو المواس، المغارف الصغار لل flan، يعني غير حوايج بساط للكوزينه. واللي شرا يقول الحمد لله، واللي ما شراش ثاني يقول الحمد لله، المهم نصوموه بالصحة والعافية. وشريت هادو الغرفيات نتاع ال flan اللي كنت هابله عليهم، صراحة عجبوني بزاف بزاف. هذا الشكل انا نموت عليه صراحة، والله هايلين، ننصحكم بيهم بزاف. وحاجه ثاني مليحة وراقيه للضياف، يعني كي تحطيهم مادام ما كيش رايحة تحشمي بيهم. وشريت هادو نتاع التوابل، هما عجبوني علاش؟ parce que هادو واسعين وهايلين، وشوفوا شحال كبار، يعني من تعمري التوابل اخلاص. وهذا الشكل نتاعهم هايل، يعني تحبوا تعلقوهم ولا تحبوا تحطوهم فوق ال potager. وهنا كنت خبيت كامل مشترياتي. ان شاء الله رمضان، والى اللقاء في فيديو اخر.